بسرعه عشان ما يقولوش في الاخر اللي دول الثوار. الداخليه ليه الداخليه ساكته على شويه ناس زي دي؟ بص زي ما انت شايف دلوقتي بيوقف تاكسي بياخد منه اتاوه. فين ده؟ فين رئيس الجمهوريه؟ فين رئيس الوزراء؟ قول للراجل ده يا بيه تعالى تعالى ما تخافش يا عم، انا معاك يا عم. تعالى يا عم بس يا حبيبي، بس يا بابا، بس يا بابا هيتشاف كده. بقول لك انا بالاحترام. ايه بصور ايه المشكله؟ ما احنا على طول بنصوركم، ما انت مغطي وشك اهو. ما تصورش تاني. خلاص ماشي قشطه. خلاص يا بابا.